السلام عليكم مشاهدينا. اليوم رح نعمل كيك شوكولا. هيدا الكيك رائع، بذوب بالفم. رح نعمل معه جناش من الأعلى ورح نحشيه بمربى المشمش. هيدا الكيك بدون بيض، ولكن رح يكون طري رطب هش بذوب بالتم. لازم تجربوه عن جد، لا رائحة بيض ولا أي شيء، لأنه ما بيحتوي على البيض. وكمان بالفرن رح يكون خفيف وهش. وخليكم معنا مشاهدينا الأعزاء لآخر الحلقة، لأنه كتير رح تستفيدوا من هيدا الكيك السهل. بداية عندي طحين متعدد الاستعمالات بدي احط فوقه الكاكاو. اليوم عم نعمل كاكاو، ما عم نستعمل شوكولا بهيدا الكيك. وايضا عندي السكر، وبدي ارجع اوضع شوية ملح وبيكربونات الصوديوم، وايضا البيكنج باودر. لازم هول المكونين استعملهم لأحصل على الكيك بنتيجة جيدة، وبدي احركهم. طبعا عم استعمل هول المكونين لا نعوض عن مكان البيض. هلأ من بعد ما نحركهم بدي اضيف الزيت، ومن بعدها بدي ارجع اضيف الحليب. عندي الحليب هون لازم يكون شوي سخن. طبعا المقادير رح تكون اسفل الفيديو. هلأ بدي احرك هيدي المكونات بشكل جيد مع بعضها. كيك عن جد ولا اسهل من هيك تحضيره. هلأ هيدا الكيك شوفوا عندي ما احلاه، خلطته وصار جاهز. بصينية في عليها ورق زبدة، وهيدي الخطوة مهمة. بحط ورق زبدة وبحط فوقها خليط الكيك. شوفوا عندي هيدا اللون الرائع. طبعا بطرق الصينية شوي لا ياخد مكانه بشكل جيد. هلأ صار عندي جاهز ليدخل على الفرن. هلا رح ندخل هيدا الكيك الطري، رح يكون عن جد على الفرن، فرن محمى مسبقا درجة الحرارة 190 ل 200 سلسيوس. هيدا الكيك بده يقعد بالفرن 18 دقيقة. 18 دقيقة المفروض يخلص وقته. نفحصه بعود كردون، بيطلع ناشف، بيكون عندي جاهز. ما لازم طول عليه كتير، اذا طولت عليه كتير الوقت رح يتكسر عندي. هيدي خطوة بدي انتبه لها. الفرن محمى من الجهتين بنفس الوقت، بنحطه بمنتصف الفرن وبيكون عندي جاهز. هيدا الكيك صار عندي جاهزة. طبعا بحط عود كردون. هيدي الخطوة بعملها بقلب الفرن وبرفعه. إذا كان ناشف بيكون عندي الكيك مستوي. بدي أتركه يبرد تماما. هلأ نحضر الجناش. عندي شوكولا أسود وزبدة، وأيضا بدي أضيف الحليب. جناش سهل ونتيجته رائعة. هلأ على نار خفيفة بدي باشر بخلط هيدي المكونات ليذوب عندي. طبعا هون هيدا بده شوية وقت على النار لا ينكمش على بعضه، يعني بستمر بالتحريك. بدوب الشوكولا والزبدة شوي شوي على نار خفيفة. بستمر بالتحريك شوي ليشتد عندي واحصل على النتيجة المطلوبة. طبعا هيدي الكمية رح تاخدلها تقريبا شي 3 دقايق 3 دقايق ونص لتكون عندي جاهزة. هلا شوفوا عندي كيف هو. طبعا هلا رخو، ولكن رح نرجع من بعدها نحطه بوعاء. وهيدا الوعاء بس يبرد بدنا نرجع نفوته على الثلاجة لا يجمد عندي بشكل جيد لنستعمله للكيك. عندي الكيك برد تماما. هيدا الكيك هلأ صار مسقع. حطيته بالثلاجة من بعد ما برد، ولازم يكون هيك لأنه ما في اشتغل فيه إذا كان سخن. طبعا بخليه على ورق الزبدة لهون علي الشغل. بقصه بالنص. أنا عملت صينية كبيرة لأنه بدي احط شقفتين فوق بعض. هلا اللي عنده صينيتين بحجم بعض في يعمل 2 خليط كيك ونحطه ويحطهم فوق بعض بيمشي الحال. بدي اعمل له خروم صغيرة بالكردون. هلا هاي الخطوة بتساعد شوي على شرب الخليط السائل. من بعدها عندي هون مربى المشمش. اذا كانت حبة المشمش كبيرة في افرمها على السكين او اطحنها لا اقدر ادهنها. وما بحاجة يشيل ال- الاعلى من الكيك. يعني هيدا الكيك عن جد كله رطب ورح يكون كتير رطب هلا مع المربى، يعني ما بحاجة يشيله الأعلى. طبعا تعودت انه بالكيك الاسفنجي بشيل الأعلى، هاي ما بشيل الأعلى. هلا بدي احطه بعكس القطعة اللي بالأسفل ليصير متساوي تقريبا نفس الشي. ومثل ما عم قلكم اسمعوا مني، ما بحاجة تشيلوا الأطراف من الأعلى لأنه هو طري ورح يكون بعد مع المشمش والجناش. ما بحاجة لهيدا الشي.
هلا رح نشيل الاطراف مثل ما عم بتشوفوا ليطلع عندي كيك متساوي. طبعا هول الاطراف ما منكبهم مشاهدينا، على الارجح هول الاطراف رح ناكلهم اثناء عمل هيدا الكيك نحن واولادنا لانه كتير لذيذ وطري. واذا ما بدنا فينا من بعد ما نقص هيدا الكيك نحط هيدي الأطراف بصحن بهيدا الشكل ونقدمهم ونتلذذ فيهم لأنه كتير كتير رح يكونوا طيبين مع القهوة أو الشاي أو العصير. هلا مشاهدينا الأعزاء، الجناش عندي خلطته من بعد ما شلته من الثلاجة، والكيك كمان حطيته بالثلاجة وظهرته. هلا رح امرح أو مد هيدا الجناش على هيدا الكيك. شوفوا قديش هو رائع، شوفوا الجناش كيف كمش عندي. طبعا لازم سقعه، ومن بعد ما سقعه ارجع احركه شوي ومده على هيدا الكيك البارد. شي كتير رائع، شي سهل عن جد، كيك سهل وجناش سهل. بس اتبعوا الخطوات والمقادير وان شاء الله بتحصلوا على نتيجة مرضية وممتازة. عن جد رح يكون كتير رطب كمان. رح نفرجيكم على قطعة منه، شوفوا قديش هو رائع. طبعا السكينة المفترض تكون مبلولة شوية مي أو مي فاترة لا ينقطع عندي بشكل جيد. هيدا الكيك، كيك الشوكولا بدون بيض، رائع جدا شهي مع انه بدون بيض، بس بالفعل من جوا طالع خفيف وكمان رطب لوجود الزيت بداخله، وهيدي شغلة مهمة. نتمنى مشاهدين الأعزاء يكون عجبكم وتجربوا هيدا الكيك الرائع لأنه اقتصادي ولذيذ جدا. بسم الله. مم. مثل ما بيقولوا بدوب بالتام، مثل ما قلت لكم بدوب بالتام، فعلا بدوب بالتام. نكهته رائعة جدا جدا جدا، مع انه ما في شوكولا، في كاكاو، بس عطيه نكهة رائعة جدا. المربى المشمش شيء كتير طيب. بنصحكم اذا احترتوا اي مربى بدكم تحطوا فريز او مشمش او شيء تاني، بنصحكم بمربى المشمش بقلبه، كتير اندماجه مع الشوكولا طالع طيب. وايضا الجناش من فوق رائع جدا. مشاهدينا كيك طيب بكل معنى الكلمه، بيوازي اطيب الكيكات المويست اللي بيقولوا لها بتدوب بالتم، كيكات الشوكولا. ولكن هيدا اللي بفضله عن غيره واللي بيميزه عن غيره انه هو فعلا بدون بيض، بس بنفس الوقت هو ناجح، لانه مش كل الكيكات اللي بدون بيض بتكون ناجحه، احيانا بتكون جافه ما بتزبط هيك. بس هيدا موازينه ومقاديره وطريقته كتير رائعه. تابعونا وما تنسوا الاشتراك، والى اللقاء، الى حلقه مقبله.